مالك شو مالك؟ صرصور عندنا بالحمام. وينه هسه؟ انا بقوم بقتله. قوموا بسرعة وقتله. وينه؟ هذا بطير. ولك روح نادي أحمد يقتله. أحمد قوم بسرعة، في صرصور بيطير، تعال اقتله. وين الصرصور؟ هيو عندنا بالحمام. هيو يما هيو تحت رجلك. يا جماعة الخير ما عاد ضل يرمي. هيو ظهرك هيو. ايش في؟ بابا في صرصور قتله، بس دير بالك بيطير. بابا انت ما بتخاف؟